يا سيدي يا ربي، لا حاشا حتى هاد المشوش كثروا وما بقاو ولا جوج. ايوا شوف لا دابا شكون؟ قريب. ايه الله. ايه ايه بخير. انت اييه فين غادي؟ فين غادي؟ اتهمي. نعم. انا ما باغيش ندير معاك العيب. اش من عيب؟ ياك ما حتى انت دخلوا لك دوك المجوج ديالنا للدار ولا؟ اسمع. إيه؟ اقعد معايا الارض واعطيني رزقي، راني ما قاد على صداع. راك عارفني انا حيت كنمشي نتقلب، راه ما بقى ما نعاود نتواقد معاك. اشتك السي حدا جايني وجايني تنافق خدني إيه. على وخزيت، ياك لاباس. تقدف لي انا البرويط بالمنايل، ها كاع هكا وليت لك انا غشيم لهاد الدرجة. احدا اش هاد الكلام، واش هاد اللي قول راك تقول؟ انا ما فهمتش اش كتخربق. الا ما فهمتش انت انا راني فهمت، وإلا بغيتني نفهمك نفهمك. لا ما اش من برويط على من كتهضر، واش من منايل، واش من همك حل. عرفت اش دير التهامي باش ما نكثروش الكلام؟ إيه. دخل جيب لي رزقي، جيب لي فلوسي يا التهامي. احداش اش من فلوس، اش من رزق، اش كتخربق؟ الفلوس اللي عطيتك بايع لي البرويط وعاطيك المنايل، جيب لي فلوسي. سير دخل، حتى الا كلت واحد 4000 ولا 5000 ريال الخليفة الله جيب الشيء الاخر. احدا راني ما فهمتش كاع انت علاش كتهضر، اش من برويط اش من فلوس. الا ما فهمش انا نفهمك. ايه. اعطيني فلوسي ويلاه معايا هز برويطك عليا. البرويط اللي عطيتك؟ اييه. ياك قلت لي تجلا ونهار اللي كنت تابعك عليه واعطيني برويطي واعطيني برويطي وانت مجرجرني، قلت لي راه سرقوه لي وخلاوني بلاش. لا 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 ماشي هكا. دروك انا عييت قبضت عندك البرويط وقلت انا زعما الا جاب الله وبعتو بواحد الثمن طالع، انت غادي تقبضني السمسيره زينة وانا ندي شوية. الساعة صدقت انت كاع، الله يعطيك الصحة داي كلش. احدا اش بعت ولا ما بعت، انا جيت من الصفر قلت لك اعطيني البرويط، قلت لي راك خليته في ام الباب وسرقوه لك داوه لك. تما قلت لك اييه، تما قلت كنت بعدا في طنجه ولا في الناظور؟ قلت لك بغيت نمشي لطنجه وما مشيتش. ما مشيت لا منا لا منا، ما كتبش لطنجه، مشيت غير الرشيديه. مشيت غير بنت حدا دوك الفليسات اللي عطيتك. التهامي غادي تعطيني رزقي ولا ندير شغلي؟ غير قول اش من شغل احدا. الله يهنيك التهامي، الله يهنيك، سير الله يعاوننا ويعاونك. ايوا احنا فين؟ عقل عليها فين تجيك. اني عاقل. هاي مع من انت؟ قال لك يرد لي البرويط ونعطيه فلوسو. ايوا ولينا حنا هنا دابا في العب ديال الدراري الصغار. شو لا تامي. عبد الرحمن، عبد الرحمن، واحد دا تعال نوب الله يرحم ذاك الوالد. انا كاع نفريو هذا المشكل. ياك لاباس؟ الله يعاونك. انت خدام؟ اييه. تبارك الله عليك، كاين شي مويها كاين شي خير. ايوا لاباس، عطا الله الخير. الله يرحم ذاك الوالد. قول لي الله يرحم والديك شحال باش كتخدم في النهار؟ كاع الا شي واحد قال لك اجي شرب معايا ولا اجي سقط معايا ولا اجي نقر معايا، شحال كتخدم في النهار؟ ياك لاباس هذا. انت يقول لي عافاك بينا نقوموا واحد العمل. 3000. 3000 ريال في النهار. ايه. غادي نعطيك 6000 ريال الله يرحم والديك وتخدم معايا واحد الخديمه. عندك معايا نص نهار ولا ما يكملش؟ قبل. ايوا خصني نشوف بعدا هديه من هاد الخدمة. غادي غير تعاوني، غير تعاوني واحد النخيله نقادوها وتعاوني. وفي الخير. واش قابض انت شي خدمة عند شي واحد وبغيتني نعاونك ولا؟ بحال هكاك، بحال داكشي. ايوا مرحبا. صافي؟ مرحبا. والله يرحم والديك الا ما خلي داكشي اللي عندك وتعالى معايا. دروك النيت. دروك هي. فوق ما كملنا ولا رزقك. ولا زكي على هذا اللي حداك يقابل لك على ما تولي. واقف النيت عبد الرحمن. واخا. اش قلت؟ صافي مرحبا. يلا عافاك معايا، واش تقاد تما؟ لا لا صافي راه مقاد، بلا ما تشرب هادي راه الا هي نص ساعة ولا شي راه. لا وإلا طولنا ربط الماء عافاك. إيوا. وما جيت طلق عافاك على البومبا. ايوا عين واحد القسم. سير مالنا حنا هاد المسمار كاع نطرقو باباه ونقتلو لها سمها حنا كاع. عيق بنادم. صافي صافي حدا كملت الشغل صافي. يلا عافاك. يلا سير سير. يلا. ايوا راك مزروب على هاد الشغل. تامي وتامي السلام عليكم. بارك اسيدي. ياك ما كنت ناعس؟ كي درت؟ لا ما كنتش ناعس، كنت غير كنقضي شي شغل هنايا. اييه. ايوا الا مسالي بغيتك على شي كليمات. نعم بغيتك على شي كليمات. يا كيوقع لك عبد الرحمن، عمرك كاع كتجي تسول فيا ولا ايوا غير بغيتك واحد شوية الا مسالي. ايوا نت دوك جوج كلمات تقول هنا وحنا. لا قلت نبقى نتمشاو بعدا بلا ما. ايوا راني الا جيت شو راني ما مساليش، راني كنقاد هنايا شي حاجة. ايوا هي يلاه واحد القسمين وولي. واش هادشي نيت كاع هكا ضروري؟ ضروري. ايوا ها انت محمد بقى شاد هذاك الشيء وقاد هذاك القنت للجي حتى. ايوا يلاه ايوا راني باغيك النيس راه ضروري ذاك هاد الكلام. مرحبا سير يلا. الله يخرج الطرح بخير وعلى خير. هذا عبد الرحمن انا بغيت نعرف دروكا ودا عبد الرحمن علاش بغيتني؟ ايوا هي نزيدو نقول لك راه واقيلا راه هميزه. سمعنا اخبار الخير. ايوا اش غنقول لك راه جاني واحد عندك الطيح. لا ما تخافش. قاد الكرسي. اييه. راه جا واحد السيد كيسول فيك. شو فمن كيسول؟ فيك انت. يعني انا؟ ايه راه قال لي واش بغى يعطيك شي امانه ولا كتسالو شي امانه. انا قلت ولا نقولها لك تما زاد وبقى تسرولي راني داير معاه يجيك لهنا. دروك قلت لي شي سيد بغى يعطيني انا شي امانه. ايه. وكي دايرة هاد الامانة فلوس ولا اش تكون؟ واش غنقول لك راه ما نقول لك فلوس ما نقول لك حوايج ما نقول لك ما عرف. المهم قال لي راه بغاك. ودروك انا اللي ما عرفتش الداس ديال عبد الرحمن اللي ما باش يتفهم لي غير شكون هاد المبروك وشكون هاد السيد اللي بغا يسول فيا. يانا يانا شكون واش شكون هذا؟ ايوا ها هو شوفوا. كتعرف هاد الراجل ولا ما كتعرفوش؟ حدا هذا غتلقى حدا. قعد الارض. طلق. قعد الارض يبش. هو هذا حدا. هو هذا عبد الرحمن. ايوا انا راه قال لي بغاك.